الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة، معكم عبد السلام حمدوش من هذه القناة. وأول ما أبدأ بعرضه في هذا الموضوع الثاني هو كيفية اختبار فرضية المتغير الوسيط. وقد تعرضت في الموضوع الأول إلى كيفية تحميل وتثبيت الماكرو بروسيس فور SPSS and SAS من أجل اختبار هذا النوع من الفرضيات. وقبل ذلك سنتعرف على ماهية هذا المتغير، متغير وسيط Mediator Variable، من خلال هذا الشكل على شكل مثلث والذي يمثل نموذج الوساطة، والذي يضم ثلاث متغيرات: متغير مستقل X، متغير التابع الواي، والمتغير الوسيط عام. فالمتغير الوسيط أو الميديتور فاريبل هو المتغير الذي ينقل أثر من المتغير المستقل إلى المتغير التابع، هنا من المتغير المستقل X إلى المتغير التابع الواي. ويمكن لهذا المتغير أي المتغير الوسيط أن يقدم ماذا لنا؟ أن يقدم لنا تفسيرا أو تعليلا توضيحيا أكثر حول مدى ارتباط المتغيرات التابعة بالمتغيرات المستقلة. فهو يوضح لنا المتغير الوسيط العلاقة بين المتغير المستقل والمتغير التابع، فهو يشرح لنا كيف ولماذا توجد علاقة بين متغيرين. فمثلا قد نجد علاقة إيجابية بين تدوين الملاحظات هنا كمتغير مستقل والأداء في الامتحان كمتغير تابع. ويمكن تفسير هذا الارتباط بين تدوين الملاحظات والأداء في الامتحان بعدد الساعات المدروسة والذي يمثل متغيرا وسيطا. إذن المتغير الوسيط هو الذي يفسر لنا العلاقة بين متغيرين آخرين. وكتعريف آخر أن المتغير الوسيط أو الوساطة هي العملية التي يؤثر بها المتغير المستقل على المتغير التابع من خلال الأثر غير المباشر indirect effect لمتغير واحد أو أكثر من المتغيرات التوسطية. إذن عنوان هذا الموضوع هو كيفية اختبار فرضية المتغير الوسيط. لدينا هذه الفرضية وهي فرضية عامة أن المتغير الوسيط عام يتوسط العلاقة بين المتغير X كمتغير مستقل والمتغير التابع Y. ولاختبار هذا النوع من الفرضيات سنعتمد على ثلاثة طرق رئيسية، وهي التي تتمثل في نموذج بارون وكيني سنة 1986، واختبار سوبل تيست، واعتماد على نموذج أندريو أفايز من خلال استخدام ماكرو بروسيس فور SPSS and SAS. إذن نبدأ بنموذج بارون وكيني سنة 1986. فهذا النموذج يتضمن مجموعة من الشروط ومجموعة من المعادلات الانحدارية التي إذا تحققت ثلاثتها فإنه نقول أن هناك وساطة، أن المتغير الوسيط أم يتوسط العلاقة بين المتغير المستقل والمتغير التابع. وإن لم تكن أو لم تتحقق هذه المعادلات الثلاثة أو هذه الشروط نقول أن المتغير الوسيط أم لا يتوسط العلاقة بين المتغير المستقل والمتغير التابع. وفي نموذج بارون وكيني هناك احتماليتين: احتمالية الوساطة الكلية واحتمالية الوساطة الجزئية. إذن ما هي هذه الشروط التي وضعها بارون وكيني؟ والآن هذه الشروط تمثل كالتالي: أن المتغير المستقل يؤثر على المتغير الوسيط وهي تمثل المعادلة الأولى. فإذا تحققت هذه المعادلة نذهب إلى الشرط الثاني المتمثل في أن المتغير المستقل يؤثر على المتغير التابع وهي تمثل المعادلة الثانية. وإذا تحققت هذه المعادلة نذهب إلى التحقق من المعادلة الثالثة المتمثلة في أن المتغير الوسيط يؤثر على المتغير التابع بوجود المتغير المستقل وهي تمثل المعادلة الثالثة. بالنسبة للمعادلة الثالثة فيها معادلة انحدار متعددة تضم معاملي انحدار: معامل أثر المتغير الوسيط على المتغير التابع، ومعامل الأثر المباشر الذي يتمثل في أثر المتغير المستقل على المتغير التابع بوجود المتغير الوسيط في معادلة الانحدار، والذي سنراه بعد لحظات. إذن نأتي إلى مثال. في هذا المثال وهذا المثال يمثل شكل توضيحي فقط. إذن لدينا المعادلة الأولى هو أثر المتغير المستقل على المتغير الوسيط بمعامل انحدار يقدر ب 0.48. المعادلة الثانية وهي أثر المتغير المستقل على المتغير التابع بمعامل انحدار يقدر ب 0.58. والمعادلة الثالثة والتي تضم معاملي انحدار وهو أثر متغير وسيط على المتغير التابع بمعامل انحدار يقدر ب 0.38،
والمعادلة الثالثة كذلك تضم الأثر المباشر الذي قلت هو أثر المتغير المستقل على المتغير التابع بوجود المتغير الوسيط في المعادلة. بالنسبة إذا تحققت هذه الشروط، فبالتالي نقول أن المتغير الوسيط آم يتوسط العلاقة بين المتغير المستقل والمتغير التابع. ولكن احتمالية الوساطة الجزئية واحتمالية الوساطة الكلية، ما هي الوساطة الكلية وما هي الوساطة الجزئية؟ إذن الوساطة الكلية ما هي؟ تحدث إذا كان الأثر هنا المباشر، هنا تجد الملاحظة أن الأثر المباشر وأثر المتغير الوسيط M على الواي، أو الأثر المتغير الوسيط على المتغير التابع، وفي المعادلة الثالثة لأنها معادلة انحدار متعددة، بينما المعادلة الأولى والثانية هي معادلتي انحدار بسيطة. إذن الوساطة الكلية تحدث إذا كان الأثر المباشر هنا في المعادلة الثالثة أقرب إلى الصفر منه في المعادلة الثانية، وأن هذا الأثر المباشر هنا الذي يساوي 0.39 ليس دالا إحصائيا، فبالتالي نقول أن الوساطة هي وساطة كلية. يعني إذا انتفت هنا الدلالة الإحصائية نقول أن الوساطة هي وساطة كلية، بينما الوساطة الجزئية تحدث إذا كان الأثر المباشر أقرب إلى الصفر منه في المعادلة الثانية التي يساوي 0.58، وأن هذا الأثر المباشر دال إحصائيا أو يختلف إحصائيا عن الصفر، فبالتالي نقول أن الوساطة هي وساطة جزئية. ففي هذا المثال الذي أخذناه هي الوساطة تمثل وساطة جزئية. لماذا؟ لأن الأثر المباشر أقرب إلى الصفر منه في المعادلة الثانية الذي يساوي 0.58، وكما أن هذا الأثر المباشر لا يزال دالا إحصائيا، فبالتالي نقول أن الوساطة هي وساطة جزئية. إذن انهينا اختبار هذه الفرضية من خلال الاعتماد على نموذج بارون وكيني. نأتي أو نذهب إلى الاختبار الثاني أو الطريقة الثانية من خلال الاعتماد على طريقة سوبل تيست. طريقة سوبل تيست التي هي تقع في الصيغتين تي اي وتي بي ما بين الاي بي مينوس زد كونفيدنس انترفال بيرسنت ستاندرد ايرور اوف اي بي، والاي بي بلس زد كونفيدنس انترفال بيرسنت ستاندرد ايرور اوف اي بي. اذا كيف نقوم بحساب هاتين الصيغتين؟ اولا لدينا هذا المسار اي بي وهو يمثل المسار A، والمسار B وهو المسار A وهو أثر المتغير المستقل على المتغير الوسيط، والمسار B هو أثر المتغير الوسيط على المتغير التابع. بالنسبة لحساب المسار AB وهو الأثر غير المباشر الذي سنتعرف عليه جيدا في نموذج أنديرو أفايز، المسار A وهو كما قلت هو أثر المتغير المستقل على المتغير الوسيط، وكما رأيناه الذي يساوي 0.48، والمسار B وهو أثر المتغير الوسيط على المتغير التابع بمعامل الانحدار ويساوي 0.38. إذن المسار أو الأثر غير المباشر هنا ال AB أو الأثر غير المباشر ماذا يساوي؟ يساوي ال A times B أو ال A ضرب B أو في B، والذي يساوي 0.48 في 0.38 والذي يساوي 0.18. بينما الخطأ المعياري الذي يساوي 0.071، وبوستراب مجال الثقة عند 95% lower limit وهي هذه الصيغة. إذا لدينا هنا الأثر غير المباشر وزد كونفيدنس انترفال وهي التي تساوي 1.96 عند 95%، وستاندرد ايرور اوف اي بي والذي يساوي او الخطأ المعياري للاي بي الذي يساوي 0.071. إذا عندنا 95% lower limit والذي يساوي ماذا؟ يساوي الأثر غير المباشر والذي يساوي 0.18 ناقص 1.96 وهي قيمة الزد كونفيدنس انترفال عند 95 في الخطأ المعياري والذي يساوي 0.071 وتساوي 0.18 ناقص 1.96 في 0.071 ويساوي 0.047. بالنسبة لبوتستراب مجال الثقة عند 95% الأبر ليميت والتي تساوي الأثر غير المباشر زائد بلس 1.96 في الخطأ المعياري والذي يساوي 0.18 زائد 1.96 في 0.071 ويساوي 0.32.
إذا التي اي والتي بي تقع ما بين قيمتين 0.047 و 0.32. وهاتين القيمتين اللور ليميت والابر ليميت، بما أن هاتين القيمتين الصفر لا يقاطع هاتين القيمتين أو غير موجود بينهما أو لا يتضمن هاتين القيمتين، فبالتالي نقول أن المتغير الوسيط آم يتوسط العلاقة بين المتغير المستقل والمتغير التابع. وسيتم توضيح كيفية تضمن أو عدم تضمن الصفر بين هاتين القيمتين في نموذج أندريو أفايز. إذن لقد تحققنا من اختبار فرضية المتغير الوسيط من خلال استخدام سوبل تيست. نذهب إلى الموضوع الرئيسي وهو ما تعلق بنموذج أندريو أفايز. نموذج أندريو أفايز وهو يضم مجموعة من المعادلات الانحدارية، وهو الأحدث، وقد قام بنقد كل من اختبار سوبل تيست ونموذج أندريو بارون وكيني. إذا لدينا مجموعة من المسارات. المسار A وهو أثر المتغير المستقل على المتغير الوسيط، وأثر المسار B وهو أثر المتغير الوسيط على المتغير التابع، ولدينا كذلك المسار C وهو أثر المتغير المستقل على المتغير التابع بدون وجود المتغير الوسيط آم. ولدينا المسار C فاصلة عليا والذي يساوي وهو هو أثر المتغير المستقل على المتغير التابع بوجود المتغير الوسيط آم، وهو ما يسمى بالأثر المباشر. وهذا يسمى C وهو أثر المتغير المستقل على المتغير التابع يسمى بالأثر الكلي، وهذا يسمى بالمسار A والمسار B. إذن ولدينا الذي يهمنا هو المسار AB وهو مسار الأثر غير مباشر، وهو أثر المتغير المستقل على المتغير التابع من خلال المتغير الوسيط آم، وهو الجديد في نموذج أندريو أفايز، وهو حساب أو تحقق من فرضية المتغير الوسيط من خلال الأثر غير المباشر. إذن نفس المثال الذي أخذناه في نموذج بارون وكيني واختبار سوبل تيست، سنطبق نفس المعطيات أو البيانات من خلال استخدام نموذج أندريو أفايز من خلال استخدام ماكرو بروسيس فور SPSS أنساس. إذن النتائج كانت كالتالي. من خلال هذا المخطط التوضيحي فقط، أن المسار A والذي يساوي 0.48 وهو أثر المتغير المستقل على المتغير الوسيط، والمسار B وهو أثر المتغير الوسيط على المتغير التابع بمعامل انحدار يقدر ب 0.38، نفس المثال الذي أخذناه سابقا. والمسار أثر المتغير المستقل على المتغير التابع وهو الأثر الكلي بمعامل انحدار يقدر ب 0.58، والأثر المباشر وهو بوجود المتغير الوسيط والذي يساوي 0.39. والذي يهمنا هو المسار AB وهو الأثر غير مباشر بمعامل انحدار يقدر ب 0.18. كيف تحصلنا على هذه النتائج؟ من خلال استخدام نموذج أندريو أفايز. إذن هذه هي نتائج كما تلاحظون. نذهب إلى برنامج SPSS لتطبيق المثال. إذا نذهب إلى الأنالايز كما قلنا، نذهب إلى الريجريشن، ثم نذهب إلى البروسيس فيرجن 3.4 باي أندريو أفايز الذي تم شرح خطوات تثبيته في الموضوع الأول. نضغط على الأوكي. هنا لدينا المتغيرات دراسة، هنا الاندبندنت فاريبل أو الإكس وهو المتغير المستقل، والميدياتور فاريبل وهو المتغير الوسيط، ولدينا الديبندنت فاريبل وهو المتغير التابع. نختار نموذج الرابع وهو نموذج الوساطة البسيطة، ثم نذهب إلى الأوبشنز، ثم نضغط على الاختيارات التالية: Show Total Effect والPairwise Contrast of Interactive Effects Effect Size Mediation أولي، ثم نضغط على الكونتينيو، ثم نضغط على الأوكي. إذن خروج النتائج كما تلاحظون. هنا الماتريكس التي تضم مخرجات هذا النموذج. إذن هنا الموديل 4، وهنا متغيرات دراسة، وهنا عدد مفردات العينة المقدرة ب 98 مفردة. إذن هنا المخرجات التي قمت بنسخها ولصقها على برنامج الباوربوينت لأعود إليها. إذن هذه هي المخرجات. إذن لدينا هنا الموديل 4 وهو النموذج الرابع، هنا متغيرات دراسة وعينة الدراسة.
بالنسبة هنا الألوان، هذا اللون الأزرق متغير الذي يمثل متغير وسيط، والاندبندنت فاريبل وهو المتغير المستقل، اللون الأحمر والذي يمثل المتغير المستقل والذي يمثل 0.48. وهنا مخرجات أخرى ما تعلقت بهذا النموذج، وهو معامل الارتباط، وهنا معامل الارتباط المربع، وهنا الخطأ المعياري وقيمة الآف وإلى آخره. إذن هذا هو المسار A، وهو أثر المتغير المستقل على المتغير الوسيط. هنا الاوتكم فاريبل، وهنا النموذج أثر المتغير المستقل هنا على المتغير التابع بوجود المتغير الوسيط، وهو يمثل بالمسار C فاصلة عليا، وهو الأثر المباشر indirect effect بمعامل الانحدار يقدر ب 0.39. وهنا المعاملات الأخرى. وهنا لدينا المسار B، وهو أثر المتغير الوسيط على المتغير التابع بمعامل انحدار يقدر ب 0.38 كما رأيناه في تطبيقنا لنموذج بارون واختبار سبل التأسيس، نفس المثال الذي أخذناه. هنا يسمى بتوتال إفكت موديل، وهو نموذج الأثر الكلي، وهو أثر المتغير المستقل على المتغير التابع، وهو الأثر الكلي بمعامل انحدار يقدر ب 0.58. إذن وهو ما يمثل بالمسار C. ولدينا هنا الآثار المتغير المستقل على المتغير التابع الكلية المباشرة وغير المباشرة، total, direct والindirect effects of x on y. إذن لدينا total effect of x on y هنا، وهو المسار C، وهو أثر المتغير المستقل على المتغير التابع، وهو الأثر الكلي يعني بدون وجود المتغير الوسيط في معادلة الانحدار بمعامل انحدار يقدر ب 0.58. ولدينا هنا الدايركت ايفكت، وهو الأثر المباشر للمتغير المستقل على المتغير التابع، والذي يساوي 0.39 وهو مسار C فاصلة عليا. والذي يهمنا هو الاندايركت ايفكت، وهو الأثر الغير مباشر، وهو الأثر غير المباشر مقدر ب 0.18، وهو المسار AB أو الأثر غير المباشر، وبقيمتي bootstrapping lower limit confidence interval والbootstrapping upper limit confidence interval ما بين 0.049 و 0.36. لقد رأينا هاتين القيمتين في اختبار سوبل تيست. إذن هاتين القيمتين كما تلاحظون، هذه تمثل الحد الأدنى لبوستراب مجال أو فترة الثقة عند 95% lower limit، وهذه تمثل الحد الأعلى لبوستراب مجال الثقة عند 95% upper limit. إذن هاتين القيمتين كما قلت سابقا أن الصفر لا يقاطعهما أو لا يتضمن هاتين القيمتين أو غير موجود بينهما، فبالتالي نقول أن الأثر إيجابي، فبالتالي نقول أن المتغير الوسيط ويتوسط العلاقة بين المتغير المستقل والمتغير التابع. لتوضيح ذلك بشكل توضيحي لدينا هاتين القيمتين، قبل ذلك أن المسار AB أو الأثر غير المباشر الذي يساوي 0.18 عند 95% lower limit confidence interval التي تساوي 0.049 والupper limit التي تساوي 0.36. إذن لتوضيح تضمن أو عدم تضمن الصفر بين هاتين القيمتين، بين الupper limit والlower limit، وهاتين القيمتين نسيت أن أذكر بأنه يتم الحصول عليها من خلال استخدام البوتسترابينج. إذن اللور ليميت التي وجدناها في نموذج أندريو أوف هايز التي تساوي 0.049 التي تقع هنا بالتقريب، والأبر ليميت التي تساوي 0.36 التي تقع هنا بالتقريب. الصفر موجود هنا، بالتالي أن هاتين القيمتين الصفر يعني لا يتضمن هاتين القيمتين، فبالتالي نقول أن الأثر هو إيجابي، فبالتالي نقول أن المتغير الوسيط آم يتوسط العلاقة بين المتغير المستقل والمتغير التابع. ولو كانت القيمتين بالمينوس أو بالناقص، فبالتالي النتيجة ستكون أو القراءة ستكون هناك قراءة أخرى. لماذا؟ لأن عندما تكون بالناقص lower limit confidence interval والتي تقع هنا بالتقريب ناقص 0.049 والupper limit تكون ب 0.36، فبالتالي هذه الإشارة أن الصفر يقع بين هاتين القيمتين. الصفر تضمن الصفر هنا
بين هاتين القيمتين، فبالتالي نقول أن المتغير وسيط آمن لا يتوسط العلاقة بين المتغير المستقيل x والمتغير التابع y. شكرا لاستماعكم ومتابعتكم لهذا الموضوع، وأتمنى أنكم قد استفدتم جيدا منه، وتحياتي طيبة مني إليكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.